لا يوجد معادلة للثراء الفاحش. إنك تحقق ثروة يوجد معادلة وخطوات تمشي عليها وتوصل بإذن الله. السلام عليكم، يا أهلا وسهلا، حياك الله. معاك عبد الله العلاوي في 1000 خطوة جديدة، اللي في كل حلقة ياخذنا فيها الكلام لقصص وتجارب ما لها إطار واحد. الأكيد إنه بكل حلقة راح تخرج منها بفكرة مختلفة لحياتك. هذا عنوان الحلقة. لو كنت طالب، موظف جديد أو موظف قديم، فالقروش موضوع يهمك. مع ضيفنا عاصم الرحيلي. غالبا بعد هذه الحلقة ستشق طريقك لتصبح مليونير، أو لو أنت بدأت في هذه الرحلة فقد تكون هذه الحلقة كمان مساندة لك في رحلتك بإذن الله تعالى. ما أبغى أطول في المقدمات، لنبدأ هذه الحلقة الآن. عاصم الرحيلي 21 سنة في الاقتصاد والمال، 13 سنة منها في إدارة الثروات. درب الآلاف وساعد أضعافهم في الإدارة المالية الشخصية والاستثمار، وأسس كذلك مكتب للاستشارات المالية. يعصر لنا كل هذه التجارب والخبرات في هذه الحلقة حول موضوع القروش. أبو وليد، لأي درجة تحب الفلوس؟ تفاجأتني بالسؤال. والله أنا أعتقد أن الفلوس تسهل الحياة بلا خلاف. أي طبعا الفلوس تسهل الحياة، هي ليست غاية في النهاية، هي وسيلة يعني. لا بس إيش العلاقة بينك وبين الفلوس؟ علاقة بس إني أحتاجها لشيء وخلاص، ولا لا أنت لازم تحب الفلوس عشان تبدأ تجيك؟ لا يعني أنت في النهاية علاقتك بالفلوس تبدأ منذ الطفولة. يعني لما كنت تروح البقالة مثلا تبي تشتري، معك ريال غير لما يكون معك ريالين، غير لما يكون معك 5 ريال. كل مثلا معك فلوس أكثر ما تقدر تشتري أشياء أكثر. وبالتالي في النهاية أنا أعتقد الفلوس وسيلة في النهاية، ما هي بغاية، ما هي بغاية. أنا اللي يهمني أكثر شيء في هذا اللقاء وليد هو الخريج حديثا، الموظف حديثا، لأنه واحد منه. متى هي اللحظة اللي أقول إنه لو وصلت لها هناك أنا قدرت أوصل لحرية مالية جيدة؟ جميل. هو طبعا يعني أنت عشان تفهم موضوع الحرية المالية ما تقدر تعرف المفهوم هذا لين تفرق ما بين الدخل الساكن والدخل النشط. هذا شيء أساسي حتى نعرف وش معنى الحرية المالية. الدخل النشط بكل بساطة اللي هي وظيفتك الحالية. شخص عنده متجر بنفسه هو يشتغل، شخص يشتغل فريلانسر يشتغل بنفسه، أي مصدر للدخل يتطلب وجودك هذا دخل نشط. الدخل الساكن أو الدخل السلبي هو الدخل اللي يجيك بدون ما تحتاج أنت بنفسك تكون موجود. عندك فلوس، اشتريت لك شقة أجرتها، هذا دخل ساكن. عندك محفظة استثمارية تدير لك دخل لا يتطلب وجودك، هذا دخل ساكن. الآن عرفنا الفرق بين الدخل الساكن والدخل النشط. نيجي عند موضوع الحرية المالية. بكل بساطة الحرية المالية أن يكون لديك دخل ساكن يغطي احتياجاتك، وهذا أدنى أنواع الحرية المالية. هل الحرية المالية درجات؟ نعم درجات. ممكن شخص يقول والله أنا أبغى بس احتياجاتي المالية، شخص ثاني يقول لك لا أنا أبغى كل 5 سنوات أغير سيارتي، أبغى أسافر كل سنة 3 مرات. فهي مستويات، وعادة ما يصل لها الشخص إلا بعد سنوات من العمل، بعد سنوات من العمل 15 سنة 20 سنة. فهذا هو هذه الحرية المالية. مسألة هل أبدأ أفكر فيها؟ طبعا مجرد ما أنت تبدأ تشتغل يصير عندك مصدر دخل يجب أن تضع ذلك في الاعتبار. أنا وش مستوى الحرية المالية اللي أنا أبغى أوصل له؟ هذه تعتبر أساسيات. أي شخص المفترض يكون عنده تصور واضح إلى الرقم اللي بيحقق له الحرية المالية. واحدة من أساسياتها، أو ما راح تقدر توصل لحرية مالية جيدة إلا ما تبدأ تفكر في الدخل السلبي زي ما تفكر في الدخل النشط. صحيح؟ أي الدخل النشط هو البداية، دائما البداية. أيوه. أغلب الناس ما عنده رأس مال، أغلب الناس ما هم أثرياء، أغلب الناس بالتالي بيضطر إنه يشتغل حتى يكون له محفظة استثمارية. طبعا لما نقول محفظة استثمارية هذه يدخل من ضمنها أشياء كثيرة، قد يكون من ضمنها عقارات، قد يكون من ضمنها أسهم، قد يكون منها مشروع. محفظته الاستثمارية هذه كاملة المفترض أنه تعطيه دخل يغطي احتياجاته، هذا بحد أدنى. طبعا خليني أسألك سؤال أبو وليد، وأعرف حتقول لي إجابة رمادية وما راح تقدر تحدد لي، لكن حاول قد ما تقدر تعطيني كذا إيش إجابة واضحة. إيش هو الراتب اللي لو وصلت له
انا موظف جديد قدامي لسه 5 سنوات، يمكن اقدر انتقل لشركه ثانيه مكان ثاني، يمكن اقدر اسوي لي دخل سلبي يمكن، لكن ما هو الدخل اللي لو وصلت له اقدر اقول اني استطيع ان اعيش حياه كريمه في السعوديه؟ والله شوف، انا ما في اجوبه طبعا ظهرت، يعني مثلا في بحث سوى احدى الجهات الخيريه، سوت زي الدراسه على مستوى الاسره السعوديه. ذكروا انه الحد او عفوا ذكروا متوسط دخول الاسره السعوديه اليوم يتكلم عن 13,000. متوسط دخل الافراد تقريبا 7,000. فاحنا دائما نفرق ما بين دخل الفرد وما بين دخل الاسره. رقم محدد انا ما عندي صراحه انه هذا الحد انت وصلت له. انا اعتقد انه ما تقدر تحط رقم زي كذا لعده اعتبارات. ممكن انا اليوم 10,000 بالنسبه لي يكون دخل جدا عالي، وبالنسبه لك دخل جدا منخفض، لسبب بسيط. انت والله يا اخي قاعد تصرف مثلا على والديك، تصرف على اخوانك، الالتزامات اللي عندك هذه قد تجعل من الدخل الحالي بالنسبه لك دخل منخفض. فما في رقم ثابت اعتقد انه لكل الناس. وانا صراحه يعني توقعت هذه الاجابه وعارف انه اصلا السؤال غلط، ولكن يعني صدقا لما تبدا تتعامل مع العملاء، لما تبدا تشوف السوق، تبدا تشوف الشباب، ايش هو الرقم اللي لو قدرت تقول للواحد لو قدرت توفر من راتبك، خليني اجيب لك بالعكس، لو قدرت توفر من راتبك هذا الرقم بعد كل المصاريف، فانت ممكن تكون ثري، او ممكن تجمع 1,000,000 ريال، او ممكن يكون عندك بيت تمتلكه بعد 10-15 سنه. اعطيني الرقم هذا الفاير. ما في نسبه معينه. قبل لا يكمل ابو وليد جوابه، بوقف معاك لفرصه. موقع مستقل، واللي يعتبر فرصه لكل مشروع صغير يحتاج النمو، فرصة أنه يجد من يقوم بهذه الأعمال، أو لكل شخص مستقل عنده مهارة معينة يستطيع أن يعمل فيها. تقدر تقدم خدماتك والله في مجال البرمجة، في مجال الترجمة، في مجال المونتاج، التصميم، إدارة الحسابات، المونتاج وغيرها من هذه الخدمات اللي تقدر تعرضها وتستقبل أعمال. وألف مبروك الدخل الإضافي اللي بدأت بالحصول عليه. ما يحتاج انك تكون خبير وافضل واحد وقمة في الاحترافية حتى تبدأ وتقدم خدماتك على هذه المنصة للناس. تحتاج ان تكون قادر على القيام بهذه المهمة ضمن المواصفات المطلوبة، والخبرة والاحترافية العالية راح تيجي وانت في السوق وانت فعلا قاعد تقدم هذه الخدمات بأفضل شكل ممكن. منصة مستقل تعتبر فرصة لك إن كنت صاحب مهارة، أو إن كنت تبحث عن صاحب مهارة لتفويض أعمالك. رابط الوصول لموقع مستقل ستجده بوصف هذا الفيديو. أتمنى فعلا إنك تستفيد من هذا الموقع بأفضل شكل ممكن. أنا دائما يتم سؤالي عن ما هو النسبة المثالية للادخار. ما في نسبة مثالية للادخار لعدة أسباب، وأولها اختلاف الناس، اختلاف ظروف الناس يجعل من الرقم المثالي مختلف. لكن اللي أقدر أقول لك عليه إنه ابدأ بأي نسبة، ابدأ إن شاء الله ب3% من دخلك، ابدأ ب5%، ابدأ ب10%، وتدرج في عملية الادخار. بإذن الله أغلب الناس ما يستمر طول حياته بدخل واحد، مو بجالس ب5,000 إلى أن يتقاعد أو 10,000 إلى أن يتقاعد. زيادة الدخل مستمرة. أنت بكل بساطة أي زيادة في الدخل خذ 20% منها، خلها تنعكس على مستوى معيشتك، 80% ودها للادخار. مثال أنا راتبي على سبيل المثال 10,000 نفترض، زاد دخلي صار 11,000، زيادة صار عندي 1,000 ريال. 1,000 هذه أباخذ منها 20% 200 ريال تنعكس على مستوى معيشتي، إما مصاريفي الشهرية أو الدورية، و80% اللي هي 800 ريال هي اللي بتروح للادخار. أنت دائما تحاول إنك أنت تصنع فائض من دخلك بحيث إنك تستثمره، لأنك تعلم يقينا أن المستقبل فيه احتياجات، فيه شراء منزل، فيه إذا كان مثلا شخص غير متزوج راح يتزوج، مصاريف الأبناء، دخول جامعة. غالبا ترى الأطفال اليوم الموجودين غالبا إنهم ترى بيدفعون رسوم جامعات في المستقبل. والأهم من ذلك كله اللي هو فترة ما بعد التقاعد. أي شخص اليوم يتقاعد بينخفض دخله، بياخذ راتب تقاعد. طيب الانخفاض هذا كيف راح تغطي العجز المتوقع؟ أن يكون لديك محفظة استثمارية دخلها يغطي هذا العجز. طيب هل في أشخاص رواتبهم عالية ولكن يصنفون أنهم فقراء؟ يعني أنا ما أسميهم فقراء، لكنهم يعانون من مشاكل مالية. يعني أنا مر علي الشخص اللي راتبه 90,000 وما يكمل الشهر اللي يتسلف.
90,000. 90,000. مر علي شخص راتبه حول 70,000 فعليا اللي يقدر يدخره كان 3000 2500 شيء زي كذا. فنشوف ارقام زي، بينما تجد في المقابل اشخاص رواتبهم ممكن 18,000 يقدر يدخر نص راتبه، ممكن يتزوج وكل شيء. اختلاف ظروف الناس، اختلاف المستوى المعيشي اللي انت دربت نفسك عليه وعودت نفسك عليه، صعب جدا تنزل عنه. فلذلك دائما انا اقول للاشخاص اللي تو متوظف انتبه لسلوكك تجاه المال، لان اي عادات انت تتعود عليها وتستمر عليها غالبا ايش بيصير معك؟ غالبا دائما راح يكون مستوى الرفاهيه عندك يزيد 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 يزيد. فمن البدايه انت تكون حذر في التعامل مع التعامل مع المال، وحذر ايضا جدا في التعامل مع اي زياده في الدخل. صدق ابو وليد، انا مره سمعت قاعده كذا، واحد سواليف يعني قاعد يقول قصه كذا وعلى انه مقطع ملهم وانتشر فعلا، فيقول لك انه لا تشتري حاجه الا وانت متاكد انه في عندك 90% من قيمه هذا الشيء موجود عندك في البنك. بمعنى لو بتشتري سياره ب100,000 تاكد انه على الاقل عندك في 1,000,000 ريال في البنك. قديش هذه القاعده فعلا الواحد يقدر يعتمد عليها؟ والله او اعطيني الصحيح فيها. انا من الاشخاص اللي ما احب اعطي نسب او اشياء معينه اني افترضها انها تناسب الجميع، مثل للسبب اللي ذكرت لك اياه، انه اختلاف والله ظروف الناس. انا اشتغل في الاستشارات الماليه، والناس لما تجيني يعني يجونك ويفتحون الكتاب كامل يقول لك هذا وضعي، فتلقى تفاصيل وتلقى ظروف، فما في شيء ثابت، ما في شيء نسبه ثابته بالكلام اللي انت قلته. لكن اللي انا اقدر اقول لك عليه ان كل قرار شراء له عواقب وله ملذات. انت اليوم جيت شريت مثلا، كنت بتشتري مثلا سياره بالسعر الفلاني وقررت انك تاخذ سياره بسعر اعلى، كلاهما انت قادر على انك تدفع قيمته. السياره الاغلى دفعت زياده وحصلت على اللذه فورا، المتعه فورا حصلت عليها. فبالتالي يعني هذا عائد، اني انا حصلت على شيء جيد، لكن ايضا له عواقب. العواقب انه انت اخذت جزء من المبالغ اللي كان ممكن تروح للادخار، اللي كانت ممكن تكبر محفظتك الاستثماريه حتى يكون عندك مصدر دخل سلبي اضافي. ابو وليد، لك تجربه في انك كنت موظف وكنت طالب جامعي كمان في نفس الوقت وبعد دخل، صحيح؟ احكي لي كذا عنها اكثر. والله اذكر في فتره الجامعه كانوا يعطونا مكافآت 840 ريال او شيء زي كذا. كانت بالنسبه لي 840 ريال مبلغ بسيط، وانا احب اعتمد على نفسي نوعا ما، عشان كذا اقول لك تحب الفلوس يا ابو وليد. مو قضيه احب الفلوس، نطلع فلوس يعني. اسلم. فاللي صار معي اني انا كنت ابحث عن الوظائف اللي هي البارت تايم، الوظائف الجانبيه. وفعلا ايام الجامعه كنت اشتغل 5 ساعات في اليوم غير ساعات غير ساعات الدراسه، كان في المساء اشتغل في وظيفه، وكانت تمثل لي دخل ثاني بالنسبه لي. بالاضافه الى ان كانت المكافآت ما ادري الوضع الحالي، لكن المكافآت كانت تتاخر، ممكن 2-3 شهور ما تجيك، وبعدين تجيك مثلا دفعه حق 3 شهور كامل. فانت كان لازم يصير عندك مهارات اداره المال بشكل جيد، كيف انك انت تقدر تخلي المبلغ هذا معك الى المكافاه الاخرى. فعليا هذه كان لها يعني تاخير، هذا واللي كان يصير في ذاك الوقت كان له دور كبير صراحه في لياقتك الماليه. بمعنى اليوم انت اوكي نزلت لك المكافاه او جاك الراتب الفلاني، كيف انك انت تمسك نفسك في اول 3 أسابيع من الشهر ما تصرف المبلغ كامل لين تشوف الدخل القادم قرب او حتى نزل في الحساب، ديك الساعه تبدا ايش ترفع عن نفسك اكثر. ففكره انك تروح مطعم فخم ولا هذه تاجلها اخر الشهر، هذه لما اشوف المكافاه الجايه نزلت في الحساب ديك الساعه انا. فيعني اعتقد انها يعني كان لها دور كبير صراحه في تطوير مهارات اداره المال. ظروف الحياه كانت تساعدك بالشكل هذا. ايش المهاره اللي كنت تشتغل فيها ايام ما كنت طالب؟ كيف تعلمتها؟ يعني انا في تلك الفتره كان موضوع البحث عن وظيفه في ذاك الوقت يعني ما كان كثير الوظائف متاحه، اللي هي البارت تايم جوب او الوظائف اللي يسمونها الجزئيه. اذكر اني رحت لاحدى الجمعيات الخيريه ورحت للمدير تبعها، كان عندي خلفيه عنهم وش يسوون وكذا. وكان موقعهم الالكتروني غير مطور بشكل جيد، وانا كان لي في التقنيه بشكل ما، فعرضت عليه اني انا اطور لهم الموقع. تفاجأت انه قبل بنفس اليوم، وبدات اعمل معاه يعني فتره الجامعه وكذا. واذكر انه ما كنت شاطر جدا في تصميم المواقع. في ذاك الوقت كانوا يستخدمون فرونت بيج، اذا كان
برنامج قديم كان في تصميم المواقع زي برنامج الوورد بس على الويب سايت. وكانت تجربة صراحة جدا جميلة بالنسبة لي، لأنها أعتقد كانت يعني في جانب مالي طبعا بلا شك، لكن أيضا مهارات التواصل، مهارات التعامل مع زملاء العمل، كيف إنه يكون عندك مهام من بدري. يعني أنا أعتقد كان لها أثر جوهري في تكوين شخصيتي لاحقا. يعني ابو الوليد انت رحت لهم وما كنت اصلا تعرف عن، يعني ما لك خلفيه كافيه عن تصميم الواجهات كذا، لكن عرفت نفسك وتعلمت وانت اصلا على راس العمل. أنا كان عندي هدف واحد، أنا أبغى دخل إضافي، هذا الهدف الأساسي. لكن ما كنت أروح للجهات أسألهم مثلا عندكم وظيفة، ما أدري هل أحد ساعدني في هذا الموضوع، لكن الفكرة إني أنا أروح للجهات كأنه إني أنا أعرض عليهم خدمات، إني أنا أقدر أسوي لكم كذا، أقدر أسوي لكم كذا. حتى يعني أنا موضوع جزئية الشخص يدخل لجهة ويقول لهم عندكم وظائف، أنا ما أحبذها صراحة. أنا أفضل إن الشخص يروح، هي في النهاية علاقة تكاملية، علاقة فيها طرفين، ما في شخص متفضل على الآخر، أنت تقدم خدمات وتحصل على مقابل. ولعل الله وفقني إن الشخص اللي رحت له كان شخص يعني ما زالت تربطني فيه علاقة للأمانة، رئيس الجمعية هذه. فيوم رحت له وفهم مني بالضبط ايش اقدر اسوي، وكان فعلا عندهم مشكله، وظفني في نفس اليوم. يعني متى تقدر تبدا؟ ابو وليد، ليش بالنسبه لك الادخار قضيه مهمه جدا جدا وهي قضيتك الاساسيه على ما يبدو اللي دائما تسولف عنها؟ والله شوفوا، الموضوع هو لعده اعتبارات. موضوع الادخار يأثر على حياتك الماليه بشكل كبير. يعني اليوم أنت ما تقدر تمسك خط رايح جدة بالسيارة مثلا، ما تقدر تمسك خط بدون ما يكون معك كفر احتياطي، صح؟ بلا خلاف. طيب أيضا حياتك ما تقدر تمشي فيها مثلا بدون ما يكون عندك emergency fund أو سيولة طوارئ، وهذا جزء من المدخرات. أيضا بالإضافة إلى أنه كلنا في يوم من الأيام راح نتقاعد، ودخولنا ستنخفض بلا شك. دخلك النشط سينخفض بشكل كبير إذا وصلت لمرحلة التقاعد. طيب كيف تغطي العجز هذا؟ العجز هذا لن يتغطى من حاله، يجب أنك من اليوم تتجهز أن يكون عندك مدخرات، وهذه المدخرات تعطيك دخل إضافي. أنا أول ما دخلت عالم السوشيال ميديا كنت أتكلم في موضوع الاستثمار تحديدا، بحكم أني أنا جل خبرتي في إدارة الثروات. ولما صرت أتكلم مع الناس عن موضوع الاستثمار اكتشفت أن الناس ما عندها مدخرات، جزء كبير من الناس ما عنده مدخرات. والاستثمار هو الخطوة الثانية بعد الادخار. بالضبط. يعني إذا يعني كأني أنا أتكلم عن موضوع متقدم، الناس أصلا ما عندها مدخرات حتى تستثمرها. فبدأت أسولف عن موضوع الادخار، وكيف أنك أنت ممكن تدخر، وكيف أنك أنت ممكن تغير سلوكيات يعني في حياتك، ونتيجة لذلك تلقى أنت قاعد تصنع فوائد، فقط تغير طريقة تعاملك مع المال، والنتائج تبدأ بشكل تدريجي تقدر تشوفها. ثم يأتي موضوع الاستثمار، تلقى رجال متزوج وعنده أطفال، قيمة راتبين ما هي موجودة عنده. يعني لو ينفصل من وظيفته جلس يعني إيش بيسوي هذا؟ راح يدور أحد يساعده. مصيبة. أسرتك، زوجتك، أبنائك يراهنون على جودة قراراتك المالية، يراهنون على أنك أنت تتخذ القرار الجيد فيما يخص المال، ويجي يوم من الأيام تورطهم. مصيبة. هذا فضلا عن مسؤوليتك تجاه نفسك. مسؤوليتك تجاه نفسك انك انت على الاقل انك ما تحتاج احد يا اخي، على الاقل انك انت تدبر امورك الماليه بشكل انك ما تحتاج احد في النهايه. والمؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. دخلي بسيط يا ابو وليد، دخلي 3000 4000. الادخار هو جزء من الاشياء لازم اسويها اليوم ولا والله شوف بدري؟ والله شوف، انا قد جاني سؤال زي كذا، شخص سالني قال لي انا دخلي 3000 ويدفع 1800 ريال اقساط، ولا يبقى من دخله إلا 1200 ريال، وكلمني قال لي أنا أبغى أدخر، كيف أدخر؟ قلت له يا حبيبي أنت جميل منك وعظيم جدا أنك أنت قادر تكمل الشهر بدون ما تقترض، كويس، برافو عليك. في الوضع الراهن أنت معك 1200 ريال تكمل فيها لنهاية الشهر، ممتاز. اليوم أنت لا تفكر كيف أنا أدخر، أنت تفكر في زيادة الدخل، كيف تزود دخلك. أنت عشان تصنع فائض أو تدخر تعمل باتجاهين، ترشيد الاستهلاك وزيادة الدخل. إذا اشتغلت فيهم الاثنين وقدرت تسويهم الاثنين ممتاز. إذا في ترشيد الاستهلاك ما تقدر، مثل حالتنا هذه شخص ما يبقى من راتبه إلا 1200 ريال، في هالحالة ما عنده حل إلا زيادة الدخل. وزيادة الدخل يعني تعتمد على وضع الشخص، هو على سبيل المثال يعمل في أي مجال، إيش مؤهلاته، وكل حالة لها طريقة يعني.
طيب أجل أعطيني خطة. أنا والله واحد راتبي 7000 مستعد أوفر كل شهر 2000 ريال. أعطيني خطة بحيث تقول لي تقدر توصل مليونك الأول بعد هذا العدد من السنوات وبهذه الطريقة. جيد. هو طبعا يعني مهم جدا انك انت تعرف انه العوائد المعقولة، العائد الاستثماري المعقول على مدخراتك، هذا يمكن تحقيقه من كل الناس. انك تحقق عائد من 7 إلى 12% سنويا عائد على استثماراتك وعلى مدخراتك، هذا اي واحد فينا اليوم يقدر يسويه. ما هو استثمارات اللي انت عندك، يعني انت عندك تقريبا 5 انواع من الاصول. عندك السلع والاسهم والعقار والسندات وبديلها الشرعي الصكوك والودائع وبديلها الشرعي المرابحه. هذه 5 انواع من الاصول الاستثماريه. اي واحد فينا اليوم باقل مبلغ يقدر يبدا فيها استثمار، اي واحد يقدر يبدا. والعائد المعقول من 7 الى 12%. اذا انت تسالني عن شخص يقدر يدخر 2000 ريال أو يبغى يوصل لمليون الأول، هذا لو يدخر 1700 ريال شهريا لمدة 20 سنة وبعائد 8% سنوي، هذا بيوصل إلى مليون. وهذا بقوة العائد التراكمي. كثير من الناس يقول والله يا أخي عائد قليل، لكن ينسى تأثير قوة العائد التراكمي. قوة العائد التراكمي بمعنى لو أنا اليوم أعطيتك 100 ريال وحققت عليها عائد 10%، بعد سنة كم صارت؟ 110. طيب السنة اللي بعدها 10% كم راح تكون؟ 12. تكون 11. وهكذا. بمعنى انك انت في يعني كثير من الناس الاسئله يقولوا اذا عندك مبلغ انت بتستثمره وبعائد 10%، كم يبغى لك سنه عشان تدبر؟ يقول لك 10 سنوات. والحقيقه لا، يبغى لك 7 سنوات بال10%. وهنا تظهر قوه العائد التراكمي. وفي آلة حاسبة تقدر أنت تستخدمها وأي واحد يقدر يستخدمها. مجرد ما تدخل جوجل تكتب آلة حاسبة المالية، تقدر تحط المبلغ اللي أنت تقدر تدخره بشكل شهري، كم العائد الاستثماري اللي أنت تحققه، ويعطيك الفيوتشر فاليو أو القيمة المستقبلية اللي أنت تقدر تحققها. أي شخص يا أبو وليد يقدر يصير نعم شخص غني في يوم من الأيام. غني؟ أيوه. أحسب تقول أي شخص يقدر يبدأ. أوكي، شخص غني. والله شوف، على حسب وش تعريفك للغنى. يعني أنا كلمة غني عند أغلب الناس ترى التعريف مختلف من شخص. بعض الناس يقصد فيها الغنى الثراء الفاحش. الثراء الفاحش لا، أنا ولا أي أحد في الدنيا يقدر يعطيك معادلة أو خطوات تمشي عليها توصلها. لا يوجد معادلة للثراء الفاحش. لكن إنك توصل للحرية المالية، إنك تحقق ثروة، يوجد معادلة وخطوات تمشي عليها وتوصل بإذن الله. إنك تدخر جزء من دخلك، وإنك تستثمر بشكل مستمر وتحقق عائد من 7 إلى 12% بشكل مستمر، أنت راح توصل أرقام راح تتفاجأ فيها. وفي ختام هذه الحلقة، لا أجد أفضل من هذا الكتاب اللي أقترحه عليك أن تستمعوا عن طريق تطبيق ستوري تيل. هذا الكتاب راح يلف مخك لو ما سبق وتعرضت لهذا الجانب المالي اللي كثير مننا يمكن ما سبق وفكر فيه بشكل مختلف. هذا الكتاب راح يلف مخك رغم أنه قديم، وقد تكون بعض الأفكار اللي فيه في طرق أفضل لتطبيقها الآن، لكن مهم جدا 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 أن تبدأ بهذا الكتاب. أتذكر الأسبوع الماضي سويت سكتش مصادفة كان عن هذا الكتاب، أبغاك تشوف السكتش الآن. What you know about rolling down in the deep end? I have depression. طبعا من حلول هذه المشكلة إنك تقرأ الكتاب مرتين، إنك تقرأ الكتاب وتكتب عليه، وكذلك إنك تقرأ الكتاب وتستمع له في نفس الوقت. فأنصحك جدا أن تستمع لملخص هذا الكتاب على تطبيق ستوري تيل اللي فيه العديد من آلاف الكتب الصوتية باللغة العربية واللغة الإنجليزية، وكذلك موجود ملخصات كثيرة لكثير من هذه الكتب. تجد بوصف هذه الحلقة رابط الوصول لتطبيق ستوري تيل، وكذلك جميع الأشياء المتعلقة بهذه الحلقة الصوتية أو رابط موقع مستقل. والحلقة الصوتية بالمناسبة هي موجودة لكل حلقات 1000 خطوة. فلو كنت تستمع لنا الآن على البودكاست قيمنا ب5 نجوم، 5 نجوم، أقل من 5 نجوم ما نرضى. وعذرنا على صوت الهواء اللي كان في بداية هذه الحلقة. وإن كنت على اليوتيوب اشترك في القناة. إلى أن ألقاك ب1000 خطوة قادمة وأنت بخير وسلام بإذن الله تعالى. في أمان الكريم.